بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة. ما الحاقة؟ وما أدراك ما الحاقة؟ كذبت ثمود وعاد بالقارعة، فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما، فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية، فهل ترى لهم من باقية؟ وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة، وانشقت السماء فهي يومئذ واهية، والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ 8 يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. سورة الحاقة من القرآن المكي. الحاقة من أسماء يوم القيامة، وسميت بالحاقة لأنها حق وستأتي بالحق، ثم أن كل ما فيها حق مما أخبر الله تبارك وتعالى بها أنه حق، ثم إنها تحق الحق، تجعل الحق هذا الذي كان غائبا عن الكفار حقا ظاهرا ماثلا للعيان. فكل ما كان يكذب به المكذبون من يوم القيامة هذا يظهر للعيان وأنه حق وصدق، وأنه لم يكن إلا الحق. فيقال لهم هذه النار التي كنتم بها تكذبون، فالنار حق، وتكذيب المكذبين بها كان في الدنيا، ويكون هذا مجيء يوم القيامة يأتي بالحق فيحق هذا الحق الذي كان يكذب به. فكل هذا من معاني الحاقة، أنها تحق الحق وتظهر هذه الحقائق التي كانت غائبة عن أعين المكذبين تظهر جلية واضحة. ويقال لهم أليس هذا بالحق؟ وإذ وقفوا على ربهم فقال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا، قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وقد كانوا قبل ذلك يقولون إنه باطل ولا يكون. فالتي هذه يوم القيامة هي التي يحق الله تبارك وتعالى به هذه الحقائق فيجعلها ظاهرة ماثلة للعيان. الحاقة. ما الحاقة؟ سؤال. الحاقة ما هي؟ وهذا جاء السؤال يراد به التهويل وتعظيم شأن هذا اليوم الذي تظهر فيه هذه الحقائق العظيمة. ما الحاقة؟ ثم وما أدراك ما الحاقة؟ هذا تجهيل من باب التجهيل لتعظيم الأمر، أنها فوق كل تصور وفوق كل خيال مهما كان الخيال، فإن الحقيقة التي تكون في يوم القيامة
أكبر من كل تصور مما يتصور. وما أدراك ما الحاقة. ثم قال جل وعلا: كذبت ثمود وعاد بالقارعة. ذكر الله تبارك وتعالى يعني هاتين الأمتين من كبار المكذبين من السابقين، فقال: كذبت ثمود. ثمود قبيلة عربية كانت تسكن في شمال الجزيرة في الحجر في ديار صالح. وقص الله تبارك وتعالى من قصتها. أرسل الله تبارك وتعالى لهم نبيهم صالح عليه السلام، وذكر الله تبارك وتعالى تفاصيل دعوته إليهم. فمن ذلك قول الله تبارك وتعالى قوله لهم: أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا إنما أنت من المسحرين. فيعني اتهموه بأنه مسحور وأن هذا الذي جاء به ليس بحق، وقالوا: فأت بآية إن كنت من الصادقين. فقال: له هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. أخرج الله تبارك وتعالى لهم كما اقترحوا آية بالتي اقترحوها: ناقة عشراء معها فصيلها، وخرجت لهم من الصخر، آية من آيات الله تبارك وتعالى. ولكنهم مع ظهور هذه الآية وإعطاء الله تبارك وتعالى لهم الآية مبصرة، كما قال جل وعلا: وآتينا ثمود الناقة مبصرة، يعني آية مبصرة ما فيها لمكذب مجال لأن يكذب، ولا لراد أن يردها، فهي أمامهم، وهي آية مقترحة هم التي اقترحوها، لكنهم مع ذلك لم يؤمنوا. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها. ومع ذلك بعد يعني الإنذار والوعيد عتوا عن أمر ربهم وقتلوا الناقة وقالوا: يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. كذبت ثمود وعاد. عاد قبيلة عربية أخرى وكانت تسكن في حضرموت وفي الحجر في الأحقاف، صحراء الأحقاف في جنوب الجزيرة، ما يوالي ما يسمى الآن بما يعرف الآن بالربع الخالي. وكانت أمة قوية، قبيلة قوية شداد طوال الأجسام، وكانوا يفخرون بقوتهم، يقولون: من أشد منا قوة. وذكر الله تبارك وتعالى قصتهم في مواضع من القرآن، من هذا قول يعني رسولهم لهم هود عليه السلام الذي أرسل إليهم، ومن جملة ما قال لهم: أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا فاتقوا الله وأطيعون. فدعاهم إلى الإيمان بالله تبارك وتعالى وطاعته وتوحيده، ولكنهم استكبروا عن هذا وعتوا عن هذا الأمر، وقالوا من جملة ما قالوا: إن نراك إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. وذكرهم ما ذكرهم، ولكنهم عتوا عن أمر الله تبارك وتعالى وظلوا على هذا الحال حتى أهلكهم الله تبارك وتعالى. فالله يقول جل وعلا: كذبت ثمود وعاد بالقارعة. بالقارعة يوم القيامة، وهي الحاقة. وسميت القارعة لأنها تقرع على الناس كل شيء، تقرع السماوات وتقرع الأرض وتقرع الناس وتخرجهم من قبورهم وتقرع أذهان الموجودين كلهم. فهي يوم القيامة القارعة. كذبوا بهذا اليوم العظيم الذي يعني يكون هوله وقرعه في السماوات والأرض، كما قال جل وعلا: ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة، والتي بها تنسف يعني الجبال وتشق السماء وتنتثر النجوم. فهذه القارعة كذبوا بها. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. ثم يعني ذكر الله تبارك وتعالى يعني نتيجة هذا التكذيب، فقال جل وعلا: فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. فأما ثمود مذكورين هنا، هذا تفصيل يعني الآن تفصيل بعد هذا الإجمال.
فأهلكوا بالطاغية. أهلكهم الله تبارك وتعالى. الفعل هنا لم يسمى فاعله، والمهلك والله تبارك وتعالى بالطاغية بالصيحة الطاغية التي زادت عن الحد فأهلكتهم، وتهلك يعني أضعافهم، وهي صيحة واحدة كما قال تبارك وتعالى: إن كانت إلا صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. يعني أنه صاح فيهم ملك من ملائكة الله تبارك وتعالى صيحة واحدة فتهرت وتحطمت أجسادهم وأصبحوا كالهشيم. والهشيم هو يعني القش إذا حصد وحضر في الحظيرة، يعني حبس وجمع سنة، فإنه بعد ذلك يتكسر. يعني أصبحت شبه الله تبارك وتعالى أجسادهم بعد أن صاح فيهم يعني الملك هذه الصيحة بأنهم كأنهم هذا يعني العشب الذي قد مضى عليه سنة وتكسر وتحطم. فأما ثمود فأهلكوا بالصيحة الطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. وأما قبيلة عاد أهلكهم الله تبارك وتعالى بريح صرصر عاتية. الريح هي هذه الحركة الشديدة للهواء، والصرصر من أنها لها صرير، يعني صوت فظيع، يعني ريح تصفر وتصر بصوت شديد، وصرصر كذلك مأخوذة من الصر من البرد، باردة عاتية شديدة. وعاتية يعني أنها عتت عليهم فلم يستطيعوا أن يردوها بأي صورة، فهم أهل الأبنية القوية وأهل الحصون ديت، تبنون بكل ريع آية في البناء تعبثون، فلم يستطيعوا أن يحموا أنفسهم من هذه الريح التي عتت عليهم على دورهم مساكنهم على عليهم ودخلت عليهم في كل مكان. لو كان أحدهم في بطن جبل تدخل عليه. فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما. يعني ظلت هذه الريح تسفي عليهم ومستمرة الهبوب عليهم 7 ليال و8 أيام، يعني كأنها بدأت بشروق وانتهت بغروب. 8 يعني أيام من نهار وفي وسطهم 7 ليالي. 7 ليال و8 أيام، وذكر الله تبارك وتعالى لهم هنا الأيام مع الليالي دليل على أن هذه الريح ظلت تسفي على هذا النحو وتتتابع عليهم لا تتركهم ساعة من ليل أو نهار في هذه المدة. 7 ليال و8 أيام حسوما. حسوما أيام حسم، يعني أيام نحسة، أيام كلها يعني شؤم وشر عليهم، جمعت الشر والشؤم، أو أنها تحسم كل شيء، حسمت مادتهم. والحسم هو يعني الإنهاء والقطع، كما يقول حسم الجرح إذا جرح فحسمه بالنار حتى لا يعني لا يرقى دمه. فهذه حسوما حسبتهم، بمعنى أنها أهلكتهم وأبادتهم فلم تبقي شيئا، كما قال تبارك وتعالى عنهم لما قالوا فلما رأوه إلى هذا العذاب وهي الريح الآتية عارضا المستقبل، فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا، قال جل وعلا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم. ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء، فحسبتهم وقطعت مادتهم ولم تبق منهم أحد. سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل قاوية. فترى القوم فيها صرعى، القوم هذه كل يعني القبيلة صرعى، مصروعين
يعني كل المصروع إما لوجهه وإما لجنبه وإما لظهره، والمصروع هو يعني يلقى على جانب من جوانبه، كأنهم أعجاز نخل خاوية. النخلة عجزها ساقها، إذا مضى عليها قصت وقطعت ومضى عليها مدة، فإن وسطها يعني وقلب النخلة هذه الغض يجف ويصير خاوي ويصير جاف. يعني أن هذه الريح جففت أجسامهم، هذه الجسم الذي يعني مليء بالدماء والمياه وأصبح جاف، كأنه قطعة جافة لنخلة خاوية منذ مدة متروكة في الهواء والعراء منذ مدة طويلة. فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية في ديارهم، فهل ترى لهم من باقية؟ قال جل وعلا: فهل ترى، سؤال للتقرير عن أنه لم يبق منهم أحد، كما قال جل وعلا: وثمود فما أبقى. لم يبق الله تبارك وتعالى من هذه القبيلة أحد، وإنما أهلكهم وقطع دابرهم عن آخر يعني عن بكرة أبيهم. وهؤلاء كذلك يعني دمرهم الله تبارك وتعالى وقتلهم واستأصلهم استئصالا، ولم يبقى منهم باقي. فهل ترى لهم من باقية؟ سؤال، والجواب يعني لا يوجد لهم باقي واحد منهم، بل استأصلهم الله تبارك وتعالى وأباد. وهؤلاء هديت هاتان قبيلتان من الأمم التي كذبت رسلها، وكان هذه هي يعني نهايتهم ونتيجتهم. ثم قال جل وعلا: وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة. هذه مجموعة كذلك من المكذبين بيوم القيامة. قال جل وعلا: وجاء فرعون. فرعون ملك مصر، وهو لقب يقال لكل من ملك مصر من الملوك السابقين فيما يسمى بقدماء المصريين، يسمى فرعون، كما يسمى كل من ملك الروم كسرى، وكل من ملك الروم قيصر، وكل من ملك الفرس كسرى، فهو لقب. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة. فرعون وهو رأس قومه، والذي أطاعه قومه مع أنه يدعوهم إلى عبادة نفسه، ويقول لهم: يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري. فجاء هذا الفاجر الطاغوت الأعظم، ومن قبله كذلك من الأمم كقوم نوح وقرى يعني لم يذكرها الله تبارك وتعالى ممن أهلكها، كما قال جل وعلا: ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا. تترى يعني كثيرين، وجعلناهم أحاديث. وجاء فرعون ومن قبله، وذكر الله ممن قبله المؤتفكات، والمؤتفكات بالخاطئة. المؤتفكات جمع مؤتفكة، والمؤتفكات قرى لوط، فإنها كانت مدن عامرة في وادي الأردن، وكلها أفكها الله تبارك، معنى أفكها قلبها على رؤوس يعني أصحابها، كما قال تبارك وتعالى: فجعلنا عاليها سافلها. العالي وهو السقوف جعلت أسفل ديت، وذلك أن الله تبارك وتعالى أمر جبريل أن اقتلعها من أماكنها ورفعها إلى السماء ثم قلبها على رؤوسهم. فهذه المؤتفكات، القرى المؤتفكات، وهي قرى لوط عليه السلام. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة. بالخطأ العظيم، بالذنب العظيم الذي أخطأوا فيه. ففرعون بتكذيبه وقوله: أنا ربكم الأعلى، ودعوة الناس إلى عبادته ومعاندة رسول الله موسى وإصراره واستكباره مع ظهور الآيات. والمؤتفكات بردهم أمر الله تبارك وتعالى وتهديدهم للوط، وقولهم له: لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين، وفعلهم يعني الفواحش النجسة، ومنها اتيانهم الذكور وفعلهم المنكر في أنديتهم. فهذه كلها الأعمال الخاطئة، فجاءوا بهذه الأعمال العظيمة الخاطئة فعصوا رسول ربهم. قال جل وعلا: فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. فهؤلاء الأمم عصوا رسول ربهم. رسول اسم جنس،
وهم رسل الله، كل أمة أرسل الله تبارك وتعالى فيها رسولا، ولكن كل رسول دعوة هذا الرسول هي دعوة، يعني هذا الرسول دعوتهم واحدة، فكأن من عصى يعني رسولا واحدا فقد عصى رسل الله تبارك وتعالى جميعا. فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. لما عصت هذه الأمم رسل الله تبارك وتعالى عند ذلك أخذهم الله الأخذ الهلاك أخذة رابية، رابية زائدة عن الحد، يعني أنها أهلكتهم وتهلك لو كان أمثالهم لأهلكت الجميع. فأخذهم أخذة رابية قوية شديدة زائدة. ثم ذكر الله تبارك وتعالى، هذا تذكير منه سبحانه وتعالى بإهلاك هذه الأمم، هذه القرى العظيمة التي كانت عامرة بأهلها وفيها مغانيها وفيها حدائقها وفيها الله تبارك وتعالى أهلكهم لما كذبوا رسله سبحانه وتعالى. ذكر الله تبارك وتعالى هؤلاء الموجودين فقال: إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. إن الله سبحانه وتعالى لما طغى الماء طوفان نوح، الطوفان طغى بمعنى أنه زاد، طغى الماء زاد عن حدوده، فإن الأرض أمرها الله تبارك وتعالى أن تخرج مياهها، والسماء أمرها الله تبارك وتعالى أن يعني تفتح مياهها، وصار الماء يعني يعلو ويعلو حتى بلغ أعالي الجبال، لم يترك جبل إلا وعلاه، فطغى الماء على كل ما في هذه الأرض، يعني زاد وارتفع إلى أعالي الجبال، حتى إن نوح وهو في السفينة في بدء الطوفان نادى ابنه أن يركب معه، قال: يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين، قال: سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. ظن أنه إذا هرب إلى يعني قمة جبل فإن الماء لن يصله، فقال له يعني نوح عليه السلام، قال: لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم، وهم من في هذه السفينة، وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. فالماء ارتفع إلى أعالي الجبال، حتى إنها لما مكثت السفينة بعد أن قال الله تبارك وتعالى: وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي كفي عن الماء، وقضي الأمر وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجود، لم تستوي وترسو سفينة نوح عليه السلام إلا على قمة جبل وهو جبل الجود دي. فإذا لما طغى الماء ماء الطوفان قال جل وعلا: حملناكم في الجارية. حملناكم، والخطاب لهؤلاء المخاطبين، وذلك أن الله تبارك وتعالى حملهم في أصلاب آبائهم، فنحن ذرية الذين كانوا في السفينة. حملناكم أي أيها الموجودون، كل من بعد نوح إنما هو من نسل من كان في السفينة. حملناكم في الجارية، في السفينة الجارية، السفينة تجري في هذه اللجة العظيمة. تذكير من الله تبارك وتعالى، في تذكير أولا برحمته ونعمته إن احنا من أثر هذا، نحن من يعني من صلب هؤلاء الذين كانوا في السفينة، فأنجى الله تبارك وتعالى آباءنا نحن من نسلهم. ثم تذكير بإهلاك الله تبارك وتعالى للظالم. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية، فيكون هذا أعظم تذكير للناس الذين موجودين، اللي هم المكذبين الذين يكذبون بعقوبة الرب تبارك وتعالى. أنت أيها المكذب الآن، من تكذب؟ أنت يعني فرد من نسل من نجا، من نسل من نجا من عذاب، يعني أنت لك صلة بعذاب واقع، مو أنت يعني بعيد، كان العذاب نزل على أمم هنا وهناك لا صلة لك بهم، لا، بل أنت من نسل يعني قوم أنجاهم الله تبارك وتعالى من عذاب محقق موجود. فقول الله هنا تذكير، هذا تذكير عظيم لكل سكان الأرض، وخطاب الله للنبي محمد صلوات الله وسلامه عليه الذي أرسله الله إلى الجميع: أنتم أيها الناس إنما أنتم من نسل أولئك.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. لنجعل هذه السفينة لكم تذكرة. انظروا، نحن أبناء من أنجاهم الله تبارك وتعالى، وقد أهلك الله تبارك وتعالى الآخرين المكذبين، فلنتعظ ولنعتبر بهذا. نجعل هذه السفينة وهذه النجاة بالنسبة لآبائكم تذكرة، أمر تذكرونه على مدى العصور والتاريخ، وتعيها أذن واعية. وتعي هذه التذكرة أذن تعي الخطاب وتعلم هذا وتذكر الأمر. أما الأذن الصماء التي يعني قد صمت عن سماع كلام الله تبارك وتعالى فإنها لا تعي. لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. ثم قال جل وعلا مبين بقى هذه الحاقة وكيف ستكون، قال فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. هذا خطاب لكل أحد وللمكذبين. انظروا، فإذا يقول الله تبارك وتعالى فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة، ونفخ بالبناء لما لم يسمى فاعله، والنافخ هو إسرافيل الملك الذي وكله الله تبارك وتعالى بالنفخ في الصور إيذانا بأن هذا يوم القيامة. ينفخ نفختين. النفخة الأولى يعني التي يكون بها هذا تحمل الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة، وفيها هذه الأهوال العظيمة التي ذكرها الله تبارك وتعالى: إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وفيها كذلك إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت. وهنا هذا فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة، النفخة الأولى هذه النفخة الأولى. والصور هو القرن. أما حقيقته ما هذا القرن الذي إذا نفخ فيه كان هذا الأثر العظيم في كل السماوات والأرض. هذا أمر عظيم جدا. فهذا يعني سبب هائل ينتج عملا هائلا لا مثيل له ولا يتصور. إن هذه النفخة في هذا الصور يعني تصور هذا أمر عظيم. كل هذا النظام القائم أمامنا من الأرض التي نحن عليها بجبالها الشاهقة ومحيطاتها ومياهها، والسماء التي فوقنا بنجومها المتباعدة يعني التي هي واحدة منها قدر أرضنا ملايين المرات، والتي وسع الله تبارك وتعالى هذه السماء حتى لا تعرف أبعادها. كل هذه نفخة واحدة ينفرط هذا العقد، كل هذا العقد. وإذا الكواكب انتثرت يعني ذهب كل يجري في مجرى غير الآخر، كما قال تبارك وتعالى: لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر. وجمع الشمس والقمر، خلاص يبقى المسار الذي كانت تسير فيه الشمس والمسار والفلك الذي كان يسير فيه القمر، وكل في فلك يسبحون يندثر، ويصبح هذا يلتقي مع هذا، فتلتقي الشمس تضرب الشمس في القمر وتصطك النجوم بعضها مع بعض. يخرب هذا النظام، ينفرط هذا العقد المحكم الذي كان كل يسير الشمس والقمر بحسبان، كله ينفرط عقده. فهذا أمر فظيع جدا عظيم جدا من يعني يوم القيامة. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة
فيومئذ وقعت الواقعة. سنأتي إلى هذه الآيات إن شاء الله في الحلقة الآتية. أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.